الحمد لله، لليوم نصبوني رئيس للنادي الهاوي للاتحاد الحراش. ان شاء الله ربي يقدرنا ونوفوا بوعودنا ونحققوا النتائج اللي راهو يتمناها المناصر ونرجعوا فريق الحراش لمكانته اللي يستحقها ان شاء الله. اليوم بالك avant ما كانتش عندكم فرصة باش تكون عندكم تجربه وربما تطبقوا المشروع تاعكم في احد الاندية اللي هو اتحاد العاصمة. اليوم راكم جيتوا اتحاد الحراش، ايضا نادي عريق، نادي بمدينته كبير. واش تقدر تقول لنا على l'expérience تاع l'USMA من بعد الحراش؟ ما نهضرش على اتحاد العاصمة لان الظروف تاعها كانت خاصة. اليوم احنا بعد ما شفنا النية تاع الرئيس او حب يعاون الشباب ويعطي لهم occasion، صافي احنا كمجمع اقتصادي قررنا، وحنا راني déjà انا من المنطقة و déjà انا مشجع الاتحاد الحراش، خذينا المبادرة وان شاء الله ربي يقدرنا ان شاء الله. Justement، petit mot الجمهور الحراشي اللي اليوم كان présent في هذه la cérémonie. نعاودها لهم ونقول لهم باللي الحراشي قلعت ان شاء الله. ان شاء الله، صح. ان شاء الله، شكرا، صحيح.